كيفكم يا حلوين؟ قد اشتقتوا لي من امبارح لليوم؟ صر طليق. حموت حموت حموت. تخيلوا عز الشتاء وعز البرد أنا بيتي سونا سونا سونا. المشكلة إنه هيدا البيت أنا استأجرته لأنه أنا بيتي بعيد شوي بالجبل وبتعرفوا عندي ولدين وبروحوا على المدرسة وهيك، فكتير بعيد البيت عليهم، ووقت الشتاء وهيك بتصير الطريق فوق لبيتي كتير صعبة، يعني خطيطة وتلج وهيك. فقررت انه استأجر بيت ببيروت. بتصدقوا يعني عن جد، يعني هذا بالسنة. فطبعا قررت اني اخذ بيروت، اخذ بيروت كلياتها بالاحرى. فطبعا قررت اني اخذ بيروت، اخذ بيروت كلياتها بالاحرى. يا الله يا سازيتا، من امبارح انا وياها ما بعرف شو صاير لنا. ايه فنكمل الاسطوانة هيدي. حموت تحت عنوان حموت بعيد الشر. فقررت اخذ بيت ببيروت لانه بصراحة قريب على المدارس مشان ولادي وقريب على كل شيء، لانه انا بيتي اكيد كلكم بتعرفوا انه بسما بيروت. انا هلا بسما بيروت ببيت مسك. لا شي كثير ما بتزبط. خلص عن جد خلص، ركزي ركزي خلص لنفوت بالجد. فالمهم لكمل السالفة، فأخذت هون لأنه قريب على مدارس أولادي. ف اللي صار إنه أنا أخذي الدوبلكس والبناية فيها 100 علة اسمها سما بيروت. يلا Let's في rules هون انه لما بتشتي وبتجي الشتوية وبتشتي وهيك، يعني اكيد بتشتي لما بتجي الشتوية يا قمر، شو بكي؟ ايه بنتقد حالي كمان، يعني مش بس بنتقد غيري. ايه فبيفصلوا ال AC عن كل البناية. هلا اكيد اللي فشو رايكم بهالخبريه؟ حدا منكم سمع هيك او حدا منكم صار معه هيك؟ ما بعرف عن جد ما بعرف، يعني تعتير. هلا انا لا خلص بدي فتش على بيت واطلع، يعني قاعدة انا بال 45، اخذي الديوبلكس 45 46. وبصراحة يعني لما بيكون حدا عم يدفع بالسنة 70,000 دولار ما لهم حق يجوا يفصلوا عننا ال AC. يا خيي انا حره، انا حره بدي نام بعز البرد بال AC. يي لا لا مش طبيعية. ومع مين عم تحكي؟ عم فشلكم خلقي بس خلص. ايه هيدا ديسن سشوار اكيد كتار منكم بيعرفوه. بصراحة انا يعني ما بعرف ليه عم بعمل هيك، عم بعرض منتجات ببلاش، بس انا كثير بحب متابعيني وهيك يعني، بس خلص مستغلوا طيبة قلبي. يا الله يا الله. وهيدا الشعر كثير curly وبيعذب هلكنا. وين ما سافر باخده معي، بحبه كثير. رفيق دربي. وانا اصلا مشان كتفي يعني ما عم بقدر اخذ راحتي، وما شاء الله هيدا الشعر. فنصيحة مني للصبايا انه الواحد يدفع حق الشغلة شوي غالية وما يجيب شيء منتج حقه قرشين، عرفتوا؟ هذا طبعا قرشين وثلاث قروش. يعني هذا اسمه لزق وبزق، هيك بيسمى، على انه كل حدا بيطلع بيعرض لي منتج جايبه من من China، من الصين، مدري من وين، من اي زريبه. لا يا صبايا، يعني الواحد شعراته ووشه البشرة تبعه ما فيكم هيك تستخدموا اي شيء بينقال عليه انه مش مزبوط. فالواحد بينتبه على شعره، بينتبه على بشرته، على جسمه، مش بنروح نلحق القصص اللي بيوهموكم فيها والطق الحنك وابو قرشين ولزق وبزق. بحبكم. شو بك حياتي؟ شو يا عمري بعدك جاي من ال school؟ يعني football بتنزلي تحضرين اليوم؟ وين بدك تحضرك رونالدو؟ اي ساعة؟ هون الساعة 6. رونالدو وين بننزل؟ لا انت حبيبي، انت انا بنزل بحضرك، انت تحطني رونالدو. خلص انا ما شفت شو عم بيصير معي. طب اللي عم بيصير معي طب مقبول؟ صراحة فطست. طب شفتي يا عمر؟ طب ما شفتي؟ يعني ما بصير هيك صراحة. بدي انزل عند لجنة، بدي انزل عند لجنة البناية. ما طلعت اللجنة لهون ما عملوا شيء. لا لا بس كثير كثير، درجة الحرارة هون 40. لا 60. ماتوا كل الوردات يا جماعة، عن جد حرام شيء كثير. خلي يا صاحبتي تعال. قد ما شوبت وعبقت، لا لهيب، ما بقى قادرة أكمل شعري بالسشوار. ما شاء الله هذا كمان الشعر كثير عبي وهيك سميك يعني. فخلص جدلته، بروح وبجي واخر شي بجدل شعري. ليكو طهري حرام. شوفوا قد ما انا عندي ال skin حساسة، ليكو بس التلزيق شو عمل فينا. ليه سمعكم هالغنية الحلوة اسمها يا نار يا نار، بحبها كثير. يا شو بحط حبيبتي؟ هذا البرادا حلو. فيك تفردي شعرك. ليكي صاحبتي، مش لانك صاحبتي وحبيبة قلبي يعني، بس عن جد عن جد بقول لك اياها عن جد، مش مجاملة. انا بتعرفيني يعني، بتعرف انا ما بجامل، انا كثير bold bold bold. انا كثير حبيت امبارح ال make up. انا هيدا ال make up كثير حبيته، كثير بيلبق لي، كثير بيلبق لوجهي، ما بيروح لي شكلي. هو لانه انا اخترت لك ال glowy make up، عرفتي نحن ما عندك كان انه event او إيه، لكن مش بس هيك، انه هو ال make up مش too much على عيني يعني. انا بحب هيك يكون عيوني كثير natural make up بحب. فهلا فيك مجال تعملي لي نفس ما عملتي امبارح؟ يلا. ويا يا عيون انا ليه بقيت مجنون ولا كانت مجنون يا عمري وخدته قلبي اللي انا حسيته من كده من كده. اخرتها كمان على الفطار. انا sugar كثير ما بدي. هيدا اطيب فتوش، انا بحب اجي لهون. تخيلوا هيدا الفتوش بيجيبني لهون. حبيبي بدك soup؟ Yummy. Soup. هيدي ال soup شو؟ عدس اصفر وهيك ورمضان وهيدي كريم. الفراكه انا كثير بحبها. شو طبختي لنا اليوم؟ شوفوا زازي شو طبخت لنا اليوم لقمر. شوفوا. الله الله. yummy. الله الله يا زازيتا، الله و yummy. تفضلي. تفضلوا بدنا نفطر يا جماعة. يلا خلينا نقلبها دراما. يلا بكون معي please. بس ليش شو في؟ بدي هيك خلص، هيك عبالي هلا هيك خلص، كل الوقت بنضحك كلها ما يزهقوا. يلا حبيبي وسع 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 وسع. okay okay guys. غلطة مش غير تعرف علشان عليك خايف. ولا ايه ولا ايه عاتبك على ايه ولا ايه ولا ايه عاتبك على ايه ولا ايه ولا ايه على ايه ولا الجرام ولا على العين. حبيبي خلاص خلاص يا قمر. على الاشواق. طب سامعين اسمعوا انبحت. طب يا رفيقتي، طب ما معقول محاميتك نزل الجلد فيهم جوا. هلا بس يخلصوا من سامعين اسمعوا. انبحت انبحت. يعني هلا بس يطلعوا من عندها هولي، عرفتي زازيتا؟ بس يطلعوا من عندها بكون هي راح مشي، يعني راح صوتها. طلعت المحامية عندها حيايا، تقبريني عندك حيايا؟ ولا شو نزل فيهم الجلد جوا؟ شفتي وجدي ومجدي عم تعطي بتبويس كمان عم تبوسي. تقبروني 10 دقايق بكون معكم. ايه 10 دقايق بتنزل فيكم الجلد. طب في اهضم من هيك؟ طب ما في اهضم من هيك. ما بقيت خلص تقبريني خلص فيهم. المحامية القوية. ايه تقبريني اكيد، انت اصلا ما في، انت بس هيك، انت اصلا بس يشوفوك كلهم بيوقفوا كلهم. بدك تاكليهم هلا ولا بالبيت؟ اكيد رمات رمان. اهم شيء الرمان. every هولي انا.